الخير عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شو علومكم؟ طيبين؟ حابين نسلم عليكم ونمسي عليكم ونقول حياكم الله يا اللي جيتوا الجدد من الترند اللي جاو، حياكم الله ويا هلا. وسمحوا لنا على قلة الرد، وسمحوا لنا اذا ما جاوبنا عليكم واجد، ما تدري تجاوب عليه وما تدري تتكلم. وحياكم الله وتشرفنا فيكم والله. انا من الناس اللي سعيدين فيكم، واقول لكم حياكم الله. اذا انتوا شفتوني في ترند، انتوا الترند. هذا اللي اقول لكم وهذا اللي جمعت لكم، والحمد لله عليكم وعلينا، الحمد لله على كل شيء. واقول لكم ما قصرتوا ومع السلامه، ويما يما عليكم. هذا اللي.